ها علاش قلت لكم عرس اسطوري. اجيو معايا تشوفوا المقتطفات ديال الكالا ديالنا. والبداية ديال هذا الحفل كنبغي نوجه جزيل الشكر لممول الحفلات ميزون اش اللي حضر كلشي باش يكون الاستقبال على احسن وجه. استقبلنا الضياف ديالنا على الطريقة المغربية الاصيله، الحليب والتمر وبسمات زوينة اللي كتشرح الخاطر وكتفرح القلب. ودائما سرغينا والعود حاضرين معنا. قبل ما نتغداو دخلوا الجلاليه الطهر والزين والمعلمه عزيزه، نشاط ديال الجلاليه. وكيف ما كتشوفوا هاد اللمة هادي وهاد النشاط اللي ناشطين الناس وهما كيتغداو. وكيف ما عودتكم ووعدتكم قلت لكم دجاج بالدغميره، يعني راه الدغميره حاضره معنا اللي تجهزت بحب وعناية وقدموها للضياف بطريقة تشرف. صراحة كنبغي نشكر علمة ناديه العالمي على التقديم ديالها واللي كانت الحريره حاضره معنا في العشية ديالنا، والحنايه اللي تبارك الله الناس تقريبا كلهم حنا وعجبتهم الحنة. وملي وصلت العشية سالينا الغدا ديالنا، دخلنا عيساوة على حقها وطريقها مع المقدم اللي عطى احسن تقديم وخلى الليلة ذكرى ما تنساش. ودائما شاي وحلويات على حقها وطريقها مغربية باش كندوزو العشية ديالنا ونكملوا معكم السهرة. واللي ما دارش pré-cocktail في الحفلات ديالو ولا في les galas ديالو راه ما كاين حتى شي حاجة. ونعم سيدي، العرس الاسطوري الا ما كانش فيه الشعبي والحيحه والنشط راه ما كاين والو. وكنبغي نوجه كلمة شكر للجلاليات خيطور العيساوة الشعبي حاجي كل اللي كان سبب في نجاح هذا الحفل. الله يجعل هذا الفرح فاتحة خير ويجعل السعادة ديما عامرة في ديوركم وقلوبكم، يجمعنا ديما في الأيام الزوينة، يكتب لينا باش نحتفلوا معكم في المناسبات الجاية أحلى وأجمل. شوفوا les fans، خمسة فينا هما.